السلام عليكم. اس السلام عليكم. بعد السلام يحلى الكلام. وصوب لي اللعيبه ديال ملكة مصر صاحبي. Ça a été chez la psychologue, ouais, ça a été bien. الحمد لله, c'était génial. ما درتي انا من ديما كنزيد كندير دي زيكستونسيون على الطول ضروري, مي ماشي شي حاجه زعما اختي فرعوني. دابا الناس كيمشيو عند امين لايف كيقولوا ليه عيط لمايا قول لها عافاك دير لينا لو لايف. انا ما نطولش معكم باسكو جو نبو با نطول معكم. راه توصلك دابا اوكي جو سي يونس جو سي غنرجع لبابا هذيك لا سويت. انا راجعه ل 506. سالي حاتم الغزال notre artiste. ما كتسمعنيش؟ ما يمكنش. je t'ai envoyé un message s'il te plaît. اوكي غنشوف الا كانوا اورجونس جو فوا. زين يا زين زين يا زين زين كيرشرش اليوم. ربي يحفظكم. تخاطرنا انا وامين انك ما ديريش لايف غادي نسد انستاليري. مايا الفنات نتوما فنات وزوينات وغزالات والله يخليكم ليا. في صالة زوينه. لا بصراحه غلطت. في الصراحه صافي لبست واحد السروال البيجامه الثوب وقرم ليا الفخاد وانا نقول زينه وليني الفورمه بدات هي ما خسرتش باسكو بون جو سوي مقاده, ولكن الحجم زاد شويه, زادت في العرض. ناري لا فيديو ديال الهند واعره جيت زوينه هنديه كاميرا والتخنزيره زعما كنشطح بشغف. متاكده اللايف غادي يكون قصير. لا متاكده اللايف غادي يكون قصير. tu peux nous résumer ton programme alimentaire. شوفي كنت واعره منين نعاود نشد والله لا الهضاب ربيت الهضاب. لا صافي جو دو فريمون اريت. بركه عطيني شي حاجه ديال الضعف. راني تبليت بالشوكولاط. تا انا مبليه بالشوكولاط. عارفه كون كان شي واحد نربي معاه علاقه حب ويحبني بزاف ونحبه بزاف ومن بعد يفقسني باش تسد ليا الشهيه. الا تسدات تسد ليا يومين وتعود تحل ليا مزيان. غدا نعاود خصني نعاود بصحه الشعور. ميرسي. شعوري ناحيتك شعور كبير. اش كتقولوا اش كتعاودوا كي دوزتوا النهار؟ لا غدا عندي عندي جورني عامره. الرجيم كيطو لو ميور. انا اي حاجه سميتها ريجيم ما كنحملهاش. الواحد ياكل من كل شيء, يحيد السكر الملحه, ينقص الملحه, يحيد السكر وياكل مزيان ويدير السبور. شوفوا ما كاينش اللي كيعرف مون كور احسن مني وما كاينش اللي كيفهم في ان شونجي لي زابيتود اليمونتير هي الحل الوحيد. غادي ترجع لينا لايف السبور. ويا راه خاصني نرجع لكم لايف السبور تماما. كيتو زيرو سكر, ولكن فيه مثلا انا كيجيني فيه بوكو دافوكا, فيه بوكو البيض, كينوض. انا عدد البنات اللي داروه كنعرفهم نوض لهم داك الحبوب اللي عامر دسم. ما بغيت نوقف التدخين. شوفي شي بروفيسيونيل ما نقدرش ننفعك. كاسكو سي بون لو شوكولا. هذاك الشيء كامل اللي مضر بالصحه لذيذ جدا. علاش بوركوا سي انجستيس؟ ظلم. كنحس بالظلم. اي حاجه اللي دا بزاف كتكون نوسيف. ما هي حاضره هضرش هاد الجمال اختي, غير عويناتك لي زوينين. الصيام المتقطع حتى هو زوين, ولكن انا كنبغي ديما نكون كل ساعتين خصني
انا مشطونه بزاف، جو سوي سوبر اكتيف، جو تري مشطونه. خصني فراسكم مرة نهضر في التليفون وشاده الدوسي حدايا مازاكلاش، والتلفازه شاعله بالي اش وقع في المسلسل، وبنتي دارت اون بيتيس في بيتها، سمعتها وحسيت بها ونوض وتاكدت لبنى راه اون سو فوا جودي، ياك تو كورون. فينا هو راجلك؟ انا عندي الراجل وما فراسيش، انا لا اراه. ما كنحماق عليك حتى انا كنحماق عليك. وقفي نشوفك، هاي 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 هاي. حيدي الخبز. ما كان ماشي شي خبازيه كبيره. انا الحلاوه والشوكولا، جا ان غرو بروبليم الشوكولا. ما تنسيش سواعد العلوي نهار الخميس راه شادين معاك. لا ماشي سواعد، لا كنهضر على شكون شاد رونديفو مع سواعد لا ما دايراش رونديفو مع سواعد العلوي، دايره مع لبنى. هي تباي لبنى. مايا كي الايلاينر تو تشيز، انا من ديما كان اوتيليزي الايلاينر ديال ماك. اليوم السهره باش بريعه شكون قال اليوم ما غنجبد التسميه، اليوم نعطي الثقه للبنادم. you are what you eat. شكرا. انا كناكل الحلاوه بزاف، اذا انا حلوه. ما يوش انتي مزابيه؟ مزابيه من قبيله ولاد فارس. جو te ferai un diagnostic باي ذا واي. يا ربي الله. شوفي اختي، الدياغنوستيك ديالك خلي عندك، خليني ناكل داكشي اللي بغيت. ما يعرفش ما تدخلش مازال التمثيل، حيت لي كيلكو بيرسون اللي تواصلوا بيا، في هذوك الناس كاملين اللي تواصلوا بيا عجبني ان سول بروجي، وهذاك لو سول بروجي مازال ما تحققش. كل مره كيخرج لهم مشكل في شكل. انا ما فهمتش ديك كنتهضر هاد العام غيعيطوا لي على شي سيت كوم دورت وحده شويه الصرف مدافيه حد. ماشي مشكل، ما واقفينش عليهم. Mais je trouve que je suis beaucoup plus drôle que beaucoup de personnes في la télé. او لا اش بان ليكم؟ والله زعما فريمون زعما شو سي با د ليغو، مي جو تروف كو غير تجمع معاكم جو سوي. انا كنعاود نتفرج في راسي في لي لايف ديالكم، اي جو مو تروف كيضحكني راسي. قد فكر عطات الشوكولاته قلت لها لا عيقت والله لي زامي تعيقت والله. جو مون فو دي فوا. الصراحه بغينا نشوفوك في التمثيل. ايوا راه ما عجبتهمش. tu devrais passer sur deuxième. ما عجبتهمش. سالي غيزلان سيتي بلي نون طورون. هذا غير بوم ديال بنتي، غير بوم ليفغ. كنت معكره في الصباح وبقى داكشي اللي شاط الفوق من مورا الزنقه، ودرت فوق منه بوم ليفغ ديال سيفورا وسادونيس. انا شوف نقول لكم الحلم د حياتي، الا ما كانت شي حاجه مع حنان الفضيلي ولا مع حسن الفد وهيثم مفتاح وسما رمزي، لا. انا بالنسبه لي هادو البيج ليفل ديال الضحك. مايا طونغول الله. واحد صديق عزيز صيفط لي ميساج، مايا طونغول دو بيل في ديال شي مسمومه نارين الصراحه. تصرعي المريوله هادشي مريوله. والله الا عندي حس كوميديا. ياك هل تعترفون ان عندي حس كوميدي؟ رفيق بوبكر. الوغ رفيق بوبكر جوستومون ils m'ont proposé un rôle في واحد لو فيلم وعطوني un rôle تاني de mauvaise réputation. واش عبد الله، انا من نهار بنت اوطون كو دونسوز ولاصقه لي واحد التيكيته ما فاهم تيكيته مظلومه فيها. وباش باش دخلت قلوب الناس وباش الناس زعما تقبلوني وفهموا بان لي شوز سون ديفيرونت اaujourd'hui اي تو. ça m'a pris واحد عامين ولا 3 سنين. عطاني واحد لو رول في السكريبت في رول ديال شي حاجه اللي انا قلت لهم عاوتاني غتتاكدوا ان الراقصه اونكور اون فوا مكحله السوايع. لا
Ça fait où j'ai refusé صراحة. شي نهار تلقاوني داير ناري نبغي ندير ناري مداولة نديرها، مداولة نديرها افيك بليزير، مثلي مع طاليس سي بريفو. كمال علاش كترفدني؟ كيرفضوني اختي كيرفضوني. اي سي فري تو بو اتر اكتريس، وي والله لا جو بو اتر اون بون اكتريس. اسيا كيتشان خسرناك في التمثيل. اسيا كيتشان انت نبغي نتعرف. خصني ندخل عندك. عندي الجرأة ولكن ما عنديش شي جرأة في التمثيل ديال البسالة لا. رشيدة حفظة واحد البريكول والله تنديرها، ندير مداولة افيك بليزير. دير لنا شي لقطة تاع شي مداولة تشهيت انا تشهيت نمثل لكم في مداولة. جادور. كنتي مخرج ولا تنعطيك البطولة؟ شكرا شكرا شكرا. تري بون لايف افيك ليلى، وي اكسلون عجبني بزاف. ما هي ممكن تجاوبني بريفي عافاك واخا؟ ما هي شنو هو البرج ديالك؟ برج الثور. ما يعرفك بجاي نعطينا فكرة على شي، على شي ايه، على داك الشي اللي قالت الدكتورة اللي قبلها باختصار. خاصك تفرجي فيه، خاصك تفرجي فيه تو سي. تجي مع دنيا بوطاسو، جلادور دنيا بوطاسو جلادور. مضاربين في شي درب. خاصك ديري شي حسبتي على يد دافع عليهم، ما كرهتش. ما علاش ما يدوش على دوك الاولاد اللي قتلوهم في اسبانيا؟ من فراسي ما يتعاود، ما فراس عادشي ما قادراش، ما بقيتش قادره نسمع شي حاجه شي مصيبه. جون بو بلو والله الا جون بو بلو. راه كنبقى مريضه بيومين 3 ايام بسيمانه كنبقى مريضه. داكشي اللي داز علينا في الكونفينمون ديال الوليد عدنان والبنيته اللي في لو سود والفيلم طويل، الفيلم طويل، الفيلم طويل. جون بو بلو جون بو بلو. كيفاش البلان ديال لابيرو الفرقش ديك ليستوار اللي عاودت ديك السيده ياك؟ ما شحال كتوزني دابا؟ ما تسولنيش. ما هي الهنديه والله الا جاتنا مطلقه تصاحبت مع زوج جارتنا وتحصلوا هذا النهار شوها ناريه لا بلان. ستروم برك بيان سور تكون مستر تبدا تغام كضربوا فيه. كيضربوا فيه الدراري الصغار. داكشي الافلام شي واحد حاصل في شي درب. ما تجي ما كيضحكش ولكن غير تفكر ديك ديال الافلام المصريه. لا غادي ندير برنامج ديالي صافي جي ديسيدي. والله جي ديسيدي جو ترافايي دوسو. غنشوف شي ايكيب تخدم معايا، شي بواد دو برود. جات البارح بغيت تجبد. شي دور ديال مايا تمثل دور نجاة، والله حتى نرشحك الاوسكار. نصرعها الناس هادو كنعرفهم مزيان غنجيبهم لاصقين. عرفتي ربيت واحد مولاتي البطبوطه، واحد الكوريشي ربيت. دابا ملي كنوقف راه ما كتبانش، راه كانت ماشي ما كتبانش، كتبان. كاينه كريشه والفوق ديما كيبقى عندي دوك باسكو كنت كندير بزاف ديال زابدو. الجناب كتحسي بهم مخدومين، ولكن ديك لاكوش اللي محطوطه من الفوق يا سلام. شحمتي سر سعادتي. برنامج مايا آل بيش. هلا ميوش، هذا الشربني ديال المغرب والله الا خصني نديرو. ليلى العمراني الحبيبه. اصلا مايا مثلت الدور ديال الملكه مصر في واحد المسلسل المصري غتعرفي لهم. انا غنبوستيه لكم. كتبغي دنيا باطمه ما عزيزه عليا، ما عندي معاها حتى مشكل، والله يسهل عليها والله يفاجئ لها. اش كتقولوا؟ ضحى الزوينه. ضحى تادور تو مبلي بوكو زعما كتجيني غزاله.
يجي معاك الدور ديال روبي المكسيكيه، حرام عليك، وانا راه مسموماش انا. ما نعرفش نمثل دور مسموم، نبغي نتشارع، نبغي نكون مرت شي الزوجه الثانيه ديال شي تريتور ديال شي جزار مثلا، ونحقر يمكن على المراه الاولى، باسكو انا عارفه داك البوصه كاملين قارياهم، فهمتي، و شرعه، فهمتوا. نبغي هاد الدور. كنسلخمو، فهمتي، وغير كيدخلوا من الزنقه انا كنطيح، كنقول لهم امك ضرباتني، امك تعدات عليا، فهمتي هاد النوع. وكتكون طاغيه، كتكون طاغيه، على والو كيبدا يبوس لها في رجليها، كيقول لها كنبغيك حنان، انا اللي بغيت نتسمى حنان. عجباتني حنان، نجي فنه حنان. قصه الناس. شي بوحطيه كبيره، وديما مريضه، ديما فما كيجي شي حد انا مريضه. المسلسل الحاج متولي، لا اختي ما كنبغيش نكون انايا ثلاثه، ولا نكون انا الاولى ولا الثانيه ولا الثالثه ولا الرابعه، يمكن الرابعه بوتيتر، ما عرفتش، ولكن ما نبغيش، شو كونتر لو برينسيپ. لا ما يعيش، ما تمشيش لمصر تقصي، غادي تشهري دغيا وتما ياخذ، ما سا مانتيريس با دوتو. Faut que tu penses sincèrement faire une série. J'y pense, mais personne ne veut de moi. غادي ندير j'ai envie de ماشي j'ai envie, je vais faire un برنامج قصة الناس فيرسيون مايا. علاش كتبغيو تمرضوني شحال الوزن ديالك؟ صافي قلت لك عيقت. شرطيه فراسكم، البارح كنت في دو مارس، من دو مارس غادا للدار، ودزت من مولاي دريس الاول، واقفه بوليسيه الموطور، عرفتي، بقيت كنشوف فيها، بقيت كنشوف، هي كتشوفي انا كنشوفها، بغيت ندير لها شويه، صافي جي ديماغي بالكاسك ديالها، الماسك ديالها، الموطور. جي ادوري بوليسيه، عجباتني بوليسيه كتسوق. مايا كيسكو تو بونس دو ريتا عصفور؟ كتحمقني هاد البنت، جو لادور سيت في، غزاله، جو لادور. خصني، بغيت نشوفها وندير معاها شي ديو، واو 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 واو, واو. شحال كان قبل ما تعيقي؟ قبل كنت في 78 و 78 انا بالنسبه ليا نورمالمون خاص تكون فيا 70 نورمال، باش نكون واعره خاص تكون فيا 70، نكون جوست كيفو. هضري عليا وما كتبغي نتي شنو؟ الله يعز العيالات، والله الا الله يعز العيالات. ايوا قلت لكم غندير لكم غير طله خفيفه اليوم، طله خفيفه ظريفه. كنحبكم بزاف، اللي ما شافش لو لايف يمشي تونس بلو لايف، بلو لايف اللي سجلت لكم قبيله. ما هي تلاقيت معاك في كازا، راه كنحماق عليك قمه التواضع، والله الا الناس غالطين فيه يسحبوا فيه العياق. ما هي اوكي كيف هو زعلان مني؟ ازيك مايا، عامله ايه؟ صراحه فيك فورما، لو كتقلدي مزيان حنان الفضيلي، وكبرنا بحنان الفضيلي. مايا كاين السم ديال العيالات اكاين، ويلو انا داكشي شفتو. Ton avis sur les relations à distance? Je n'y crois pas du tout. طلعيني قلبي طايب. تفضلي يا زيني، يلا مرحبا بك. طلع. مايا منين غادي دير؟ ما غيجي عندها هذاك اللي قال كنت خدام عند. مرحبا. اهلا اهلا اهلا. واخيرا تكتب لنا شي لايف انا وياك. دكتورتي العزيزه، شخبارك؟ حبيبتي العزيزه صافا. كي دايره مع لي باسيون ديالك؟ كي دايره مع العوينات؟ العوينات صافا الحمد لله، والله الا صافا، الناس بداو كيتفاكسيناو، حنا عندنا لي ميدسان بداو كيتفاكسيناو، صافا والله الا ترونكيل الحمد لله واخا كلشي. السؤال دابا باغ اكزومبل انا مواطنه مغربي بغيت نتفاكسينا، اش خصني ندير؟
خاصك تقيدي في لا ليست في التليفون اللي كاين واحد لو سيت كيعطيوك اشنو هو؟ بين ولا دات وهمتا. داكوغ اوكي داكوغ. انت درتيه ولا باقي؟ لا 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 موان دو 40 اختي انت راك باقا ما ديريش دابا. اه ما فراسيش دونك لا لا نفاكسينيو لي جون اللي فوق 40 ans. فوق 40 دابا. ناري جادور شو باش زوينين لي لايف. انا بور موا جي لو دروا دو مو فاكسيني اوتون كو سيتوين ماروكان. لا نو لا خاصك تكون عندك فوق 40 عام. مازال دابا تيبداو بالناس اللي فوق من عند 40 عام. هاد لي دوز اللي جابوا دابا سي بور لي جون لي بريوريتير اللي فوق 40 عام اي تو صا، حتى يجيبوا شي جرعات اخرين عاد. واخا عاد السؤال وبالنسبه لي انا اللي دوزت الكوفيد ولا ديرنيير فوا درت السيرولوجي ديالي لقيتها بوزيتيف، خاصني ندير ولا بدا ندير الفاكسان ولا بلاش؟ نورمالمون تيدير باسكو يا بليزيور سوش دونك نورمالمون كدير الفاكسان واخا هكاك. داكور صافا ميرسي كلشي بوكو مزيان فرحت ليك وانت بعدا لو الله يستر ليك سي فريمون سا ليغ توب والله لا سانسيرمون. ما سمعت tu parles de quoi؟ قلت لك بصحة لو نوفو بروجي il a l'air top. عرفتي شنو سي دي تروك سوبر سيكسي دابا سكو جي بوستي سي با سكي سيكسي. هذاكشي اه اللي سيكسي غادي يكون في لاباج ديريكتومون حيت نحطو لكم ديريكت ما نقدرش نحطو ديريكت في ما باج مي غادي يكون داكشي في لاباج avec des accessoires il y aura des bougies massage كذا داك لي بوجي اللي كتقطريهم كضربي بهم المساج وداك الشيء. لا لا ça a l'air vraiment cool تبارك الله عليك franchement C'est vraiment. beaucoup. C'est beaucoup. Je suis en train de faire quelque chose qui me. واحد يتونس. Il y en a marre de ne pas trouver les tailles parce que أنا comme je suis grande taille souvent ما كنلقاش du L وما كنلقاش du XL et on sait tous que la femme marocaine ماشي كلهم ضعافات وماشي كلهم رقاقات et والنغمة سورتو voilà فهاد donc البرد تيوكل راك tu n'es pas la seule. اختي البرد كيوكل والسيليبا كيوكل. خلي داك Tu es الموضوع célibataire. خلي داك الموضوع Tu es عمايا. célibataire. Tu es célibataire. اللي باطيخ célibataire ولا ماشي célibataire؟ هي طيخ هي سليمة. صافي. ايوا اختي كلشي هكاك ماشي مشكل. ناري ليفير وكورونا راه ربي كيعاون. قلتي واحد لا فيديو قلتي البرد وكورونا وسادين علينا مع التمنيه وما كاينش فين نخرجوا الجفاف العاطفي عرفتي راه بت بالضحك. كثير بزاف والله راه كنعانيو في صمت. انا الوحيده اللي ما كنعانيش في صمت كندوي تدوي انت كندوي. باش تعجبيني. لا يسولك مكايه ماك مقلقه ماكش خاصك خاص ليسونسيال. Tu sais, demain, j'aime beaucoup ce que tu fais كديري دي لايف مع ليلى العمراني بسيكولوج اي تو تبارك الله عليها اي تو. انا دوبي لونطون انا تندوي على لا سونتي مونتال يعني ديك ستيغماتيزاسيون دو لا سونتي مونتال تنحاول نحيدها حتى انا واخا انا بعيده على الدومين ولكن كنجي معايا واحد البسيكات سميتو دكتور الطاهري مايا. كيفاش بعيده على الدومين دو كوا يعني جو سوي اوفثالمولوج. Tu es dans le domaine médical donc ما جو بعيداش سوي دون بزاف. ميديكال فوالا مي زعما كنخلي صحاب شي يهضروا عليه تشوفوا معقوله. كل حاجه انا نفهم فيها هي ما نفهمش فيها بزاف ما نمشيش ليها. دونك كاين واحد دكتور الطاهري غندير معاه غدا واحد اللايف. شوفي انا تنعرفك وتنعرفو وغي عجبك مسطي سي با داك لو ميدسان جونغ psychologue. il est psychiatre. شيخ بغيتو. شوفي انا اللي غدا كيعطي الدواء كيكون عزيز عليا. en plus il est hyper drôle ou très ouvert d'esprit. قبيله يلا تندوق على ما عرفت شنو كنا تندوق على فقط يضحك معايا كان طلع معايا في واحد اللايف وتيقول لي الجن العاشق ما الجن العاشق تي راه باينه فيك. جادور ربي لما صيفطي لي بغيت نهضر معاه. والله تنصيفطو لك. شوف il est هو في excellent. السبيطار ولا في الكلينيك؟ لا عنده كلينيك عنده son cabinet. سي ان جون فهمتي سي ان جون باقي يلاه تخرج هذه كيلكو زاني. دونك سيليباتير. لا اختي لا عنده جوج وليدات. لا اله الا الله لا اله الا والله الله اكيد. لا اله الا الله. الزهر مكوز ديما خصك السبوعيه تابعانا ديما ما فهمتش. شوفي مشاو شتي شوفي مشاو هذاك معمع
غادي يكون مع معاك الدكتوراه مع السيزيامانات الميديسين قالوا لي اجي السلام عليكم اجي قافزه هذه اللي خداتو، قافزه برافو عليها. هكا خص الدريات معاه يكون الدري باقي طري، كيكون باقي مازال ما شوف تحقش الوقت. البوتنسيال تيشموا فيه البوتنسيال تيقولوا لي اجي نقول لك اجي وياه دوك الدريات اللي كتقرا في شي ايكول سوبيريور لحد كاع troisième quatrième année وحق الله لحد كاع يلا كنتي بحال ما حنا تلقطي. وصلنا للسبيسياليتي قربنا نساليو السبيسياليتي بحال بقالك وتسالي يا ضحى. ان شاء الله دوزون ان شاء الله صافا مبقى والو يا بلو دغيا دوز دغيا. وياه قلت لك دوما جو في سيري ان لايف. دوزي ليا واخا انا دايره دوزي لي نجي عندك الدوز وي تراقب معايا شويه. مرحبا بك قولي والله ويلي يلا صافي. يهديك دوزنا كندوزو الناس اللي ما كنعرفوهمش في سبيل الله وانت ما كنعرفك وما ندوزش لك الله يودي يلا غادي نجي ندير كون ان تو فو كونترول. داكور جو والله في ان كونترول شويه. صافي سا مارش. شوف غدا ندير لايف معاه وكنت قلت لهم عطيوني لي كيسيون ا 20 وقلت لهم عطيوني لي كيسيون اللي بغيتوني نطرح عليه انا ديما تنديرها. الا قلت لك جي ريسو اون سانتين دو ميساج مئات الميساجات من لي جون شوفي الاسئله. اختي انا فيتيشيست دي بي وتنعاني اعطي لي حل. شوفي اه هذه ديال لي بيي من نهار بنت في انستغرام جو reçois des messages de mecs كنقول لك ماشي بالعشرات بالمئات avec des messages que tu ne peux même pas imaginer. Genre le mec, il a envie de lécher tes pieds, de mordre tes pieds, qu'il se fasse écraser le visage avec tes pieds. C'est des choses qui sont réelles et les gens n'en parlent pas et c'est des gens qui souffrent. بارين هو هكا كيموتش على شي حاجة سميتها لي بي، c'est pas possible. ويا واحد المره كانت فاش كنت درت بوستي اون فوتو وقال لي واحد بوست اون فوتو دي تي بي وانا نقول له ولد الحرام انت اللي كتبتي ديك فوتو دي تي بي. J'ai vécu ça. J'accepte les تصور رجليك. Et tu sais quoi? كاين واحد le compte sur Instagram. À chaque fois que je fais شي حاجة كيكون رجليا فيها وانا je fais du 40 mais c'est pas les petits pieds tout mignons hein, avec une petite pointure. Non, je fais du 40, j'ai des grands pieds, je suis grande. كيشدهم كيسكرينيهم وكتبين فيت fétichiste شي حاجة ماروك الجيري وحاطين تي بي مشهورين مايا رجليك مشهورين. لا شوفي غير كانوا كيحطوا كلي ما عندهم ما يديروا بلو ريست كيحطوا غير لي بي وبالي تاتواج كو جو سور لي شوفي. عرفتي فريمون لي بروبليم كو جي ريسو لي فيتيشيزم دي بي البنات لامور دان كوتي والعقد النفسانيه ولونكسيتي والديبرسيون البوليمي لا حدث ولا حرج داكشي موجود. لا تراكوماني البنات اللي كياكلوا شعرهم تينتفوه بحال هكذا بزاف. moi j'ai quelqu'un de la famille qui a vécu ça pendant longtemps بزاف. عرفتي لي جون كياكلوا داك البلب كيبقاو يغزوا فيه سبحان الله. لي جون معذبين راه بنادم معذب فريمون. وعاد بهذيك صحاب بغيت نكون الكلب ديالك هذيك حتى هي موجوده. واحد قال لي في الاول يسحب لي معجب نقيقي هو نقيقي زعما غير المشكل ومن بعد ولا قالت لي اللي يسحب لي شي واحد مقطعين بالحبال قال لي واش ممكن بغيت نكون خدام في الاول قال لي نجي نجمع لك الدار اختي انا باغي نخدم وهادي وبقى فيا وبقيت كنقول راه كاينين هكا الدراري لي بوي ما كاينش غير لي فام دو ميناج راه كاينين لي بوي وقال لي ندير لك اي حاجه نسيق لك الدار بغيت نكون الكلب ديالك امرني ندير اي حاجه نديرها. فين مشيتي يا ضحى؟ ضحى والله بعدا هادي عاودي رجعي ضحى باش نكملوا لو سوجي حيت خصني نمشي للناس والله جو برومي ولا قالت لي ندير لك الميناج ندير لك ضربيني ديري فيا اللي يعجبك ويلا. Maya, tu coupes trop la parole. Eh ouais, je suis désolée. ديزولي ما شيري مشات لي لا كونيك ما عرفت شنو. Non, c'est cool. كملي شنو قال لك بغيت نسيق لك وصلت نسيق لك. نسيق لك الضروري نسحب لي سي ان بوي سي كيلكان كي شيرش دو ترافاي من بعد لا وفات بقى لي ان ديسكور ندير لك اي حاجه غير ديري فيا اللي عجبك عذبيني ضربيني ما نقول والو. هذوك لي رابور دوميناتريس داكشي شويه. هو كيتخيلني غنقول ليه يلا وجد راسك غدا مع 12 غتجي تشقى ليا وغيحل الباب غلقاني لابسه ليه لاتكس
ومشويطه، ونكب عليه سطل ديال الماء بصاني كروه، وندير ليه برجليه لحق الدار ونعذب هو غيتلذذ. دابا لا راه كاين اللي فيتيشيزم بزاف وفي المغرب كاينين تو سي يا بوكو دو جون كي سوفر راه وما كاين اللي ما تيقولهاش تو فوا حتى غيتزوج ومرتو عاد غتكتشف هادشي من بعد عاد غتصدم بالواقع غادي تصدم بالحقيقه المره وعاد سمحي لي، دونك الناس اللي كيتبعوا لي لايف ديالي اشطاغ مول الدجاج. عقلت على ليستوار ديال السيد اللي كيبغي الدجاج. J'avais raconté une histoire d'un mec qui a pris l'habitude d'avoir des rapports avec الدجاج اللي كيجيبوه من السوق مريش مغسول كيحطوه في الثلاجة باش ينشف. Il se satisfaisait avec du poulet froid. ومن بعد كيجي كيبقاو مدارهم في الفريغو كيتبداو من الفريغو il se satisfaisait comme ça. Et le mec تزوج ودوا مع ما كوبين قال لها انا جو نتروف اوكان بليزير افيك ما فام حتى كتجيب الدجاج tu sais راه عادي tu مولف sais لاكلاص، مولف الدجاج مكلاصي. Tu sais, Tahiri, il m'avait raconté la même chose. قال لي j'ai un malade à Doha, j'ai un patient. تيقول لي انا البليزير ديالي سي الدجاجه. ولكن واش حيه ولا مذبوحه؟ ما سولتوش ما دخلتش معاه في لي ديتاي بغيت مي نعرف مي لي ça va ديتاي. jusqu'à là. Ça va jusqu'à là, ça va jusqu'à là. زعما راه vraiment ça va jusqu'à là. راه يا دي تروك بيزار il faut stigmatiser la santé mentale. انت تتهضري عليها حنا تنهضروا على دابا بحال هكا بالضحك ولكن راه الناس معذبه ومكرفصه والا كان عندك هذا المشكل راه عادي جدا خصك تمشي عند الطبيب وتحلو راه الناس كيحلوه ابخي دي زاني ديال السويفي وابخي ديزاني البسيكوثيرابي. ديال الدجاج مكلاصي. لا شوفي il a posé la question à ma copine parce que c'est une copine هي اللي قال لها بغيت نتشاور معاك راه عندي هذا المشكل. ومن بعد قال لها دابا عافاك واش انا رجل عادي ولا خصني نمشي عند شي طبيب. باقي عنده الشك واش هو عادي ولا. لا دابا دراسه راه باقي عادي لا خصو يمشي عند الطبيب. شوف وتخيلي اللي دابا بغا تخيلي الدجاجه قال وسولات وقالت لي واش كتاكل انت الدجاج قال لها ما كنقدرش ناكل الدجاج. والناس في العروبيه الناس في العروبيه بزاف تي الحمارات وداك الشيء زعما حيوانات هما عندهم عندهم الحيوانات عادي. جي دي زامي لا زوج اللي كاين فيتيرينير ديال العروبيات. Ils me racontent beaucoup qu'ils trouvent des traces de viol sur les animaux. Et c'est normal chez eux. كيحصلوا بعضياتهم عادي جدا زعما كيميكو. وي تو بو وي عادي لانه كاين واحد المهم بون لقاو مثلا كانوا وقيلا هذوك ما لقاوش البديل ماشي حيت لقيتي راسك في مدينه وعندك مراه حداك بورتون تو فو دجاجه فهمتي. هذا المهم تزوج وعنده مراه حداه ولكن مولف بالدجاج مكلاصي. عقلي عليها. كاين شوفي مايا كاين المشاكل النفسانيه عندنا حق الله. اي دوما غيكون لو لايف اي اون فا بارلي دو سا لانكسيتي لي Sur تروبل ta page. سيكسويل Ta صافي page. Alors, sur est-ce que ma tu peux faire un post, s'il te plaît, sur ta story? Tag-moi, comme ça je peux retaguer. صافي ça D'accord? marche on fait ça وشوف يعجبك والله الا انت بيرسونيلمون جو كوني طون ستيل مسطي في الهضره اوني تري Ça. سبونتاني انا وياه راك عارفاني انا جو تري سبونتاني دونك كنلقى هو اكثر مني دونك J'adore. ça Ça fait déroule. ça. Ça fait Et chat. ça m'a fait plaisir de te parler. Je t'embrasse très très fort. Gros Bisous, bisous. حبيبة. Gros Ciao. bisous. À tous. سلام. Ciao. ciao. شحال زوينة هاد البنت. زوفيلي بارتو دون لو موند ماشي غير في المغرب. لا زوفيلي كاينة في العالم كله. Le plus intéressant, c'est de creuser pour comprendre pourquoi de telles pratiques existent. Ah, je suis d'accord avec toi. Je suis entièrement d'accord avec toi. هذا الموضوع مهم. C'est un sujet pour moi qui est très important. Pourquoi? أنا je trouve qu'il y a beaucoup de gens عندهم واحد شي ستونات. حنا peut-être أنا كيجوني ماشي نورمال ولكن هما كيجيوهم عادي. ما عرفتش. سيروا تنعسوا. جو فوز ام بوكو. غدا غادي نتفرجوا في لو لايف ديال ضحى سا مانتيريس بوكو. نتلاقاو عندها دوما ا 20h. غادي نحط لكم لو تاغ ديالها. جو فوز ام. باي باي.